من 2022 الاخر ديال 2024 البيتكوين طلعت la valeur ديالو ب 600%. وانت في هذا الوقت هذا شنو كنتي كدير؟ انا احمد is Gold، trader، entrepreneur، عندي une agence ديال marketing digital، عندي بزاف ديال les projets اخرين، منهم هاد ال brand هادي Main Character اللي كيبان لكم تيشيرت ديالها لابسو، ومنهم une agence ديال l'immigration en Chine. الهدف من هاد la vidéo هادي هو نوصل لك un message. شنو هو le message ديال اليوم؟ هو علاش عندك فلوس محطوطة ما كدير بها والو، والا ما عندكش فلوس محطوطة ما كدير بها والو، علاش ما عندكش؟ شنو كنتي كدير في هذا الوقت هذا كامل؟ في 2020 جات كورونا، الاغلبية ديال اغنى ناس في العالم ولاو كاع زادوا في la richesse ديالهم، الفلوس اللي كانوا عندهم دوبلا وتريبلا. وكندويو على ايلون ماسك، كندويو على زاكربيرغ، كندويو على كاع les globalistes والناس الكبار اللي كاينين في العالم. وانت la valeur ديالك و la richesse ديالك فين وصلات؟ فين زادت؟ وقيلا كاع نقصات. علاش من 2020 ل 2024 هما تريبلاو وكوادريبلاو فلوسهم وانت ما درتي والو؟ علاش؟ هذا سؤال خاصك تشوفه ما بينك وما بين راسك، وانا جيت باش نفكرك في انك تكون دابا غير جالس ولا غير خدام ولا غير كتقرا ولا غير ولا غير ولا غير، راك غير كتخربق. الا عندك فلوس محطوطة، اهم حاجة تقدر دير بهذوك الفلوس واللي غادي تفيدك في المستقبل هي انك تشد هذوك الفلوس وتانفيستيسيهم. اسهل طريقه ديال l'investissement بالنسبة لينا حنايا دابا هي des investissements في les marchés financiers. الناس اللي كيتبعوني في ال social media وفي انستغرام راه عارفيني في اينا domaine كنتريدي، ولكن انا دابا ما كنصحكمش انكم تدخلوا لل trading، كنصحكم انكم تشدوا الفلوس ديالكم وتانفستيسيوهم، ما تخليوهمش جالسين في البنكه، حيت فلوس كي خليتيهم جالسين في البنكه، البنكه شنو كدير بدوك الفلوس؟ راه هي براسها كتشدهم وكتحطهم في des investissements وكتدخل بهم فلوس على ظهرك نتايا وعلى ظهر فلوسك نتايا. الا كنتي باقي jeune ما كدير حتى شي حاجة اخرى في حياتك، c'est-à-dire كتقرا ولا خدام وجالس مع والديك، ما عندكش des charges وعندك فلوس في البنكه غير تبقى تخسرهم في الخوا الخاوي، شد هادوك الفلوس انفستيسيهم في شي حاجة، راه من دابا عام ولا عامين غادي تشكرني وغادي تشكر راسك وغادي تفرح حيت انك خديتي هذيك la décision. Par rapport للبيتكوين، البيتكوين الدخلة ديالو كانت في 2022 ملي كان في 16000 دولار. الا كان عندك un projet long terme بالنسبة للبيتكوين راه ما يهمكش الثمن ديالو، حيت من دابا 10 سنين، 20 عام، 30 عام راه البيتكوين غادي يكون فايت les prix اللي فيه هو دابا. ولكن la chance باش انك تماكسيميزي ال profit ديالك par rapport للبيتكوين sur le court terme راه مشات، ما كايناش. ولكن عندي لك واحد la bonne nouvelle par rapport لل trading، par rapport لل crypto، par rapport les investissements. بزاف فينا كنبقاو نركزو غير على البيتكوين، ولكن كاينه واحد الحاجة كنساوها، راه ما كاينش غير البيتكوين في ال marché ديال الكريبتو، كاينه واحد اللعيبة سميتها alt season، كتجي كل bull run كتجي alt season. لحد الان في الوقت اللي كنصايب فيه هاد la vidéo، sûrement في جانفي 2025 غادي تكون ال alt season مازال ما بداش، c'est-à-dire الاثمنه ديال ال coins الاخرين اللي كاينين في الكريبتو مازال ما وصلوش على la progression اللي دارها البيتكوين، على التفرقيعه اللي دارها البيتكوين. Donc لحد الان باقي une chance pour investir وباش تخلي فلوس كيخدموا عليك. هذه راه c'est une opportunité اللي جاتنا حنايا كبيرة وما عمرها ما كانت à travers l'histoire ديال الدنيا، ديال اننا كنجيو كنلقاو واحد l'opportunité قدامنا اللي ما غادي نحتاجو فيها ندوزو من اي عامل اخر ولا من اي collaborateur ولا من اي broker ولا من اي حاجة، ونمشيو حنايا نيشان ناخذو داكشي ديالنا لراسنا وندخلو فلوسنا لراسنا ونانفستيسيو فلوسنا لراسنا. Bien sûr انا دابا هادي this is not financial advice، انا ما كنعطيكمش financial advice، كنقول لكم ها انا شنو كندير par rapport لل alt season، par rapport l'investissement، par rapport لهادشي كامل. راه ماشي domaine ديال سد عينيك واجي وتلاح، ماشي domaine ديال بانت لي هادي طالعه، هاد ال groupe فيسبوك قالوا هادي، يلا ندخلوا لهادي وصافي كتدخل وكتصدق ليك. لا، الوقت ديال هادشي الا كنتي باغي دير vraiment هاد اللعيبة هادي ديال تدخل وتصدق ليك، كان خاصك تشري هادي 6 شهور ولا عام وتنسى داكشي تخليه، ودابا غادي تكون صدقات لك ديال بصح. ولكن حنا دابا في واحد الوقت ماشي ديال غادي ندخل ونشري اللي كان وصافي غادي تصدق ليا. خاصك دير la recherche ديالك، تعرف راسك l'investissement اللي غادي دير كيفاش داير، دير l'analyse fondamentale ديالك، وملي تحس براسك راك في واحد la position مزيانه و l'analyse technique و l'analyse fondamentale ديالك كيخليوك انك تثق في هذاك le projet اللي غادي تانفستيسي فيه، ديك الساعة OK توكل على الله. ولكن اكثر حاجة ما خاصكش ديرها ما حدك نتايا باقي صغير هو تجمع يديك ورجليك وتجلس وتخلي هاد الفرصة هادي تدوز، غادي تندم عليها 100%. في 2024، في الاول ديال 2024، في la chaîne ديالي The Moroccan Dudes كنت درت لكم واحد la vidéo اللي كندوي فيها على le même sujet. كنقول لكم في 2024 الا بغيتي تخلي فلوسك تزاد وتكثر راه خاصك دير des investissements في هاد le domaine هذا. اللي تبعوا الهضرة اللي قلت في هذيك la vidéo راه صدقات لهم، اللي ما تبعوش ديك الهضرة راهم باقي جالسين. دابا جاتك فرصة ثانية باش انك عاوتاني، وانا عاوتاني كنفكرك فيها، باش انك تمشي دير la recherche ديالك، تقلب وتدخل لل domaine. خليو ليا des commentaires، قولوا لي واش ندير لكم une formation على l'investissement في الكريبتو، ماشي trading، l'investissement في الكريبتو. واش تبغيو نديرو Discord ولا تيليجرام ولا شي حاجة بحال هكا اللي غادي نكون كنقول لكم فيه بالضبط فين انايا كنحط les investissements ديالي، spot ديالي في الكريبتو. خليكم الدراري، نشوفكم في la vidéo الجاية ان شاء الله. عولوا عليا في هاد 2025، غادي نحط اكثر ديال les vidéos، que ce soit في انستغرام ولا في يوتيوب ان شاء الله، باش نحاولوا نطلعوا هاد la chaîne نكبروها. وصلوني ل 2000 abonnés بعدا الدراري، وان شاء الله next goal مورا 2000، 2000 باقا لها غير شي 50، next goal غادي يكون هو 5000. See you guys.